السلام عليكم البنات الغزالات الفنات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم على خير؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو نتوما فرحانين وما خاصكم حتى خير ان شاء الله يا ربي. هذا الفيديو ديال اليوم غادي نخرجكم معايا اختي للطبيعة، تمنظروا شوية وتجمعوا شوية ديال الطاقة الايجابية وتاخذوا واحد النفس عميق معايا. مرحبا بكم البنات. هذا الفيديو غادي يكون شي شوية متنوع، فيه خريجة للطبيعة وغديوه مع الوالدة، وغادي نفصل peignoir في النهاية ديال الفيديو. بقاو معايا الا كنتم مهتمين بهذا الفيديو. مرحبا بكم معايا البنات. وهنا البنات انا خرجت بوحدي، خليت ولادي في الدار مع الوالدة وخرجت بوحدي. هنا كنتمشى وكنشم واحد الهواء ما نقول لكمش يا سلام، حيت انا دابا كنمونطي معاكم الفيديو وانا برا راه كنتمشى وكنمونطي معاكم الفيديو. واحد الهواء زوين مع طيحه الشتا، عرفتي كتحسي بواحد النقاء في الجو تبارك الله. كنتمشى وكنرتب افكاري، غندير هادي ما غنديرش هادي. دابا البنات شهر 12، شهر 12 هو الشهر ديال ترتيب الافكار. جلسوا البنات اللي كتعجبها تكتب دير دفتر غادي ترتبي فيه الافكار ديالك، شنو غتحيدي. اول حاجة البنات انا كنصحكم شهر 12 ديروا التنظيف، ماشي التنظيف اختي ديال التخمال وديال الصابون، لا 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 ماشي هذاك. غادي تنظفي افكارك، تنظفي الناس اللي حايطين بك اللي ما عندك ما ديري بيهم، وبطبيعة الحال تنظفي حتى الحوايج اللي زايدين عندك في الدار. حنا العيالات الدار كتاثر علينا وكتعطينا الطاقة السلبية، حتى داكشي دوك الحوايج اللي غير حاطينهم ما كنديروا بهم حتى حاجة كما بغاو يكونوا، سوا حوايج، صبابط، مواعن، كتوبة، دفاتر دوليداتنا، اقلام، لعب، المهم اي حاجة كتشوفيها في الدار غير كتمشي من جهة لجهة، ما عندها حتى خدمة ديالها في الدار، حيديها اختي. عاوتاني دخلي لداك التليفون ديالك اختي، يلا شوفي الناس اللي ما عندك ما ديري بهم ما كيفيدوك حتى حاجة، حيدي. les applications اللي ما كتخدميش بهم ولا كيضيعوا لك الوقت بزاف، حيدي. مهم شهر 12 هو الشهر ديال تريقلي فيه الامور ديالك. واللي هي خياطة حتى هي خصها تجمع الركن ديالها ديال الخياطة. حنا الخياطات راه معروفة فينا واحد البلية ديال كنجمعوا الطروفه ولا البقايا ديال السفيفه وديال الدونتيل وداكشي اللي كنخدموا به، كتلقايها جامعه واحد المجر عامر فيه. انا دابا انا كنعاود لكم حتى على راسي، حتى انا رانا هكا. مهم اختي سيري عاوتاني جمعي، خملي لي هذيك البلاصة، نظفيها، رتبي داكشي في المنظمات ديالهم، السفيفه بوحدها، دونتيل بوحدو، هذوك الطروفه هبطيهم. الا كانوا طريفات صغار ما غادي يخدموك حتى حاجة حيديهم، راه ما غاديش يخدموا هذوك. الا كانوا صغيورين بزاف راه ما غاديش يخدموا، خلي غير الطروفه الكبار هذوك هما اللي غتحتاجيهم وغتستافدي منهم. صافي البنات هادشي اللي كاين. انا قلت لكم ضروري في شهر 12 كيكون الواحد خصو يدير عاوتاني يعاود من الاول، فهمتي؟ بحال غديري اعاده تشغيل كما كديري redémarrer التليفون غادي ديريه لراسك باش تدخلي ان شاء الله 2026 بواحد الطاقة زوينة، منظفه راسك وعندك واحد الطاقة وواحد الجهد. ودابا اختي الحبيبة ملي درتي التنظيف ونظفتي راسك وارتاحيتي، دابا اختي غادي ندوزو للاهداف. غادي تمشي لواحد الدفتر وغادي تكتبي فيه 2026 وغادي تكتبي اهداف شنو باغا ديري في هذيك 2026. اي حاجة كطيح في بالك ولو انها تبان لك مستحيلة كتبيها. بغيت ندير مشروع، بغيت نفتح محل. انا مثلا دايرة غنكتب ان شاء الله يا ربي بانني باغا نفتح محل. انا عارفه راسي راه ما يمكنش دابا حاليا نفتح محل، حيت عندي وليد صغير، عندي مسؤولية، عندي بزاف ديال الحوايج ما غاديش يخليوني. بغيت نخدم على القناة ديالي ونزيد بها لقدام ان شاء الله، حتى هذا عندي هدف ديالي وحلم باغا نحققه، غنكتبو في الدفتر. باغا نجمع واحد القدر مالي محدد، حتى هذاك غنكتبو في الدفتر. وهاد القضية انا كتبتها في العام اللي فات، وكتبت بانني غادي نجمع واحد القدر ديال الفلوس، وتبارك الله جمعته في هذا العام البنات. ما عمري انا شي نهار شي عام ما عمري شي عام جمعت يعني الفلوس. كنخدم ولكن كنخسر، يعني ما عمري ديما ديك الفلوس عندي 60 40 خارجه الفلوس داخله، فهمتوا؟ يعني ما عنديش هذيك القضية ديال انني نجمع. ولكن ملي كتبت في الدفتر بانني رانا باغا نجمع قدا وقدا، هاد العام البنات جمعتها وفي التالي قسما بالله البنات غتيقوني. وديروا الاهداف ديالكم كتبوها ولو انها تكون مستحيلة كتبوها. صدقوني بانك واحد النهار غترجعي لهذاك الدفتر وغادي تقولي سبحان الله، شوف انا كنت غير كنكتبها هي صدقات بصح. هذاك الشيء اللي ما وصلتيش ليه في هذا العام غتوصلي له عام اخر ولا عام اخر ولا عام اخر. المهم هو يكون عندك هدف، هذاك الهدف هو اللي كيدير لك التحفيز، كيخليك انك تنوضي، ماشي فحال ملي كتقولي وصافي انا عيانه ولا البرد بلا ما نخدم، راه انت ما عندكش الهدف اللي غادي ينوض يدير لك التحفيز باش تخدمي. فهمتوني البنات شنو بغيت نقول لكم؟ الهدف كيخلي لك انك تنوضي، كيوقظك، كيدير لك كيعطيك الطاقه. فهمتوني يا البنات؟ راه هادشي اللي وقع لي انا هاد العام. هادي شحال كنت شوية كنقول صافي عيانه بلا ما نخدم وصافي هادي صافي، لا هاد العام لا، كنوض مع انه يلاه والده وعندي تربيه، واخا هكاك خدمت. علاش؟ حيت دايرة الهدف، والهدف هو اللي موقظني ومخليني داير لي الطاقه. كنتمنى البنات تكونوا كتفهموني وكنعطيكم شوية ديال التحفيز. انا هادشي كنعطيكم من خلال التجارب ديالي. انا راه كنت كنخدم ولكن الفلوس ممنوع انها تجمع عندي، كاينه غا دقدق. هاد العام عاد توقدت الحمد لله. الحمد لله لانني ربي يعني ربي وقدني دابا، ماشي تا يفوت الفوت ونزيد نكبر وما نلقى في راسي ما يتجمع. الحمد لله، الحمد لله البنات. المهم البنات اللي بغيت نقول لكم هو خليو هاد شهر 12 هو يعني شهر ديال الشحنه، تشارجاو فيه ونظفوا فيه نفسيتكم ويعني وريقلوا اموركم، باش مني يجي ان شاء الله يا ربي شهر 1 صافي تبداو نيشان، ماشي تبقاو عاد تالفين شنو عندي شنو. فهمتوني البنات؟ باش يجي العام جديد تبداوه من البداية ديالو وانتم بطاقة مزيانه وبشخصيه جديدة ومزيانه ومتفائله وباغا تخدم وباغا تزيد لقدام. هادشي اللي بغيت نقول لكم البنات، وكنتمنى التيسير والتوفيق لجميع السيدات فيما كانوا، مغربيات جزائريات، في جميع دول العالم ان شاء الله يا ربي. كنتمنى لكم التوفيق، واللي ناوية ان شاء الله يا ربي تبدا تتعلم شي حاجة، شي صنعه، سواء خياطة، كروشي، راندا، الطبخ، ما تبقاش تزيد عاد تدير الاعذار وتزيد تعطل. دخلي اختي تعلمي، اش كتسناي؟ عندك شي نادي غتدخلي تعلمي له، دخلي سير اختي، شنو باقا كتسناي؟ عندك الوليدات كيقراو، خصهم الفطور، خصهم الغدا، ديري الهدف اختي، قولي انا راه باغا نجمع، باغا نخدم على راسي، باغا ندخل الفلوس، نتهلا في وليداتي ونتهلا في داري ونشري داكشي اللي كنتشهى ونجمع شي بركة تحت مني. ديري الهدف، غتبقاي اختي تنوضي مع الفجر، توجدي الفطور، توجدي الغدا، وتوجدي العشاء. والله القسم البنات الاهداف كدير شوية ديال الحافز، كتحفز. وهنا الغزالات ديالي انا دزت كنفصل واحد ال peignoir ديال واحد السيدة كبيرة، يعني العبار كبير، الثوب تنيتو على 4، جهة مفتوحة وجهه الظهر راه كيكون مسدود، راه هذه راه باينة. هذيك الجهة اللي مفتوحة خليت فيها 10، وعاد بديت كنطراسي، وحتى من الفوق رانا هبطت ب10 هذيك البنات. صافي بديت كنطراسي العبارات ديالي عادي. هاد العبار كبير، عندها 22 في الكتاف، وعندها في التركيز 29، 29 راه يعني هابطة بهذيك 3، هذيك 29 داخل فيها هذيك 3. فهمتوني يا البنات؟ وصافي درت لها في الصدر 34 وهبطت عادي بلا évasé بلا والو. نتوما عارفين ال peignoir بالنسبة للمراة كبيرة ما بغاتش ال évasé. صافي البنات بديت كنقطع هنايا، هنا رانا غا غلطت، انا مازال غنقطع الكتاف، ها نتوما انا قطعته. صافي البنات هادشي اللي كاين، راه peignoir ساهل وتا المونتاج ديالو راه ساهل ماشي صعيب بزاف. انا ما بغيتش نطول الفيديو ونصور معكم المونتاج ديالو، صافي اكتفيت غير بالفصاله، وراه ساهل زعما ماشي صعيب ولا شي حاجة، حتى المونتاج ديالو ساهل. بالنسبة للبنات اللي كيسولوني ديما على كيفاش ناخذ العبارات وكيفاش نخرج زعما العبارات، كيفاش الطريقة وداكشي، انا كنواعدكم انا غادي ندير معكم فيديو، غير صبروا عليا شوية. هاد العطلة بالاخص ما درت فيها والو بحكم الوليدات كاين في الدار وكيبغيو يخرجوا، صافي مشات لي العطلة والنهار قصير بزاف، اصلا ما عرفتهاش هاد العطلة كيفاش دازت مزروبه بزاف. كنت عواله زعما غنعطيكم شي فيديو كيفاش ناخذ العبارات وكيفاش نقسمهم، ولكن الله غالب، راه نتوما امهات وعارفين يعني ملي كيكونوا الوليدات في الدار شنو كتكون، يلا غتقابليهم ما غديري حتى حاجة. مازال ملي كتكون القراية كيكون عندي الوقت منظم، عارفه كل حاجة في غاده. البنات بغيت غنشكركم على الدعم ديالكم، على لايكات والتعاليق الفنه والمحفزه ديالكم، صراحة شجعتوني بزاف انني نكمل في القناة. وعطيتوني تحفيز، شكرا، كنشكركم بزاف. مرحبا بالمشتركات ديالي ومرحبا بالمشتركات الجداد. انا كنوعدكم بانني ديما كنقولها وغنولي نقولها بانني غادي نعطيكم اي حاجة كنعرفها، اي سر من الاسرار تعلمت له ولا اكتسبته مع الوقت غادي نشاركه معكم. غادي نصور معكم موديلات اللي سهلة ليكم ولبنياتكم اللي عندها بنيات صغار. غادي نقول لكم حيل كيفاش تقتصدوا في الثوب وتوفروه. المهم جميع داكشي اللي كنعرف انا واللي تعلمته مع الوقت غادي نشاركه معكم بطبيعة الحال. نتمنى نكون كنفيدكم وكنقدم لكم غير حاجة اللي كتفيد. ودابا البنات الا كنتو كتشوفوا هذا الفيديو مفيد، استفدتوا منه شي حاجة، كنطلبكم تخليو ليا like وتعاليق ديالكم المحفزه اللي كتزيدني طاقة، و j'aime ديالكم بطبيعة الحال. وهنا البنات انا راني دخلت بسنتيم وهبطت في هذاك الكتاف، انا خصني نميلو، هنا رانا غلطت وليت صححته ولكن ما صورتوش معكم. صافي هنا انا كندير لكم عادي، كنحط 29 اللي درت في التركيز وكنهبط ب 12. صافي كنطراسي هذيك، كنلاقي هذوك النقاط، ومن بعد كنقسم هذاك الخط كنقسمو على جوج. هانتوما البنات كلشي قدامكم، انا كنقسمو على جوج، هانتوما غير بالسنتيم بلا ما ندير المسطره وال calculatrice، غير بالسنتيم كلشي ساهل. صافي كنطلع من الفوق بسنتيم. شوفوا الجهة اللي مسدودة ديما، انا ملي كنت كنتعلم كنت كنقلبهم البنات. هانتوما شوف الجهة اللي مسدودة هي اللي كنطلع بها من سنتيم، والجهة اللي مفتوحة كنهبط بسنتيم. صافي دابا غادي ندير العبار ديال الطول ديالكم، انا غادي نعبر طول لكم وغادي نولي نحيد واحد 10 سنتيم باش نديرها باندا. هانتوما غتشوفوها البنات، الفيديو شارح راسو، ولكن انا باقا غادي نعطيكم ان شاء الله. حد دابا انا كنصور معكم في الطبيعة، هانتوما اختي راه كاينه حتى الصوت ديال الفريخات. غادي نطلع ب10 سنتيم وغادي نحيدها باش ندير الباندا، باندا مضوبله على جوج. نتوما عارف ال peignoir كيبغي يعني الباندات باش كيكون كيدفي لكم. ها انتم البنات راه كلشي واضح، ولكن انا باقا غندير معكم فيديوهات اوضح. خصني غير باقي شي حوايج باغا نصاوبهم ان شاء الله يا ربي عاد نبدا باش يجي داكشي واضح. ما عنديش ring light اللي غادي تصور ليه مزيان، داكشي علاش البنات غير نشريها ان شاء الله يا ربي ونبدا معكم الدروس مباشرة. غندير معكم ان شاء الله فيديو فيه الروتين وفيديو فيه درس، هذا هو ال programme اللي باغا نمشي به ان شاء الله يا ربي. ولا كانت عندكم شي فكرة ولا شي طلب نتوما غادي تضيفوه لي، مرحبا بكم البنات، مرحبا بجميع الاراء ديالكم. وهنا البنات انا كنقطع، ولكن هذا المقص راه عذبني. عندي البنات المقص الكبير ديال الحديد، ولكن المشكل ديالو هو انه ثقيل وكيجرح ليا صباعي. ملي كنكون كنفصل ما كنحس بوالو، ولكن ملي كنسالي التفصال كنلقى صباعي ما فيهم ما يتشاف. كنكون يعني خدامه ما كنحس بوالو. البنات اللي عارفه شي ماركة ديال شي مقص تكون مزيانه وخفيفة، انا ما عنديش مع المقصه اللي تقال، تقولها لي البنات، خليها لي في commentaire. وهادشي اللي كاين البنات. صافي دابا انا فصلته، غادي ما بقى لي دابا غير نخرج ملي درت الكمام. صافي ما بقى لي غادي نخرج غير الجيوبه، وغادي ندير الحزام، وغادي ندير التبطين. صافي انا دابا قطعت لكم بوحدو، وعاد هذيك الباندا غادي نقطعها بوحدها عاوتاني. وهادشي اللي كاين البنات. انا قلت لكم راه تبارك الله الوقت سهالت. انا هاد الهضرة كل فيديو كنعاودها فيه، راه جميع الفيديوهات ديالي غادي تلقاوني كنقول هاد الهضرة، حيت بصح كاينه هاد الهضرة، راه كاينه. الوقت راه سهالت والتعلم ولا ساهل، اي حاجة تقدري تعلميها دابا غير من الفيديوهات ديال اليوتيوب. بغيتي تعلمي اللغة، بغيتي تعلمي الطبخ، بغيتي تعلمي الخياطة، اي حاجة تبارك الله كاين قنوات جميع الدول. بغيتي يا اختي تدخلي عند الجزائريين تبارك الله عليهم، كيعرفوا تبارك الله، كيعرفوا وكيعلموا بواحد الطريقة زوينة. المصريين حتى هما كذلك البنات، يعني ما تبقاوش محصورين نتوما مغربيات تدخلوا تعلموها عند المغربيات، لا، مصريين تبارك الله حتى هما موديلات عصريين، les robes soirée واعرن. العراق حتى هما numéro واحد. كتبي غير دشاديش عراقية غادي يعطيوك. بغيتي تدخلي هادوك الافارقة كذا، ما عرفتش اختي من دولة هادوك، ولكن راه تبارك الله عندهم شي موديلات واعرين. الطريقة ديال الفيديوهات مبسطة، يعني واخا تكوني ما كتفهميش اللغة ديالهم راه غتعلمي. البنات كونوا شوية منفتحين على العالم، يعني ماشي تدخلي تكتبي غا كيفاش نخيط بيجاما كيفاش. دابا راه كاينه يعني الذكاء الاصطناعي، قولي له يكتب لك شي حاجة مثلا ب l'anglais ولا بشي لغة يترجمها لك، كتبيها في recherche في جوجل غادي يعطيك تبارك الله. راه عرفتي شي موديلات البنات، انا راه كنبقى يعني كندوخ داكشي تبارك الله زوين. المهم البنات انا كنوصيكم غتبحثوا، هادشي اللي بغيت نوصل لكم، بحثوا البنات، بحثوا وتعلموا وتفتحوا على العالم، ما تبقاوش في واحد القوقعة سادين عليكم كتخدمي غير جلابه ولا غير البلدي تبقاي غير في البلدي، كتخدمي مثلا غير الاكسسوارات ديال المطبخ تبقاي غير في المطبخ، كتخدمي مثلا على الراندا تبقاي غير في الراندا. لا، زيدوا بحثوا، زيدوا تعلموا، كاينه تبارك الله بزاف ما تعلمي. تبارك الله وصل عمي راه هادشي واحد البحر ما عنده حتى حدود، كل ما زدتي تعلمتي كل ما كتزيدي تبحثي اكثر. هادشي اللي بغيت نوصل لكم البنات. هنا انا راه كنطراسي كيفاش نخرج جياب وداتهم ولا تبارك الله شبعتني دعاوي. كانت الشتا النهار اللي كملتو لها كانت الشتا، وصيفطت لها في التليفون قلت لها اجي ديه، جات عا بنت حداتو صافي. ديك الساعة عيطوا لي في التليفون، شبعت تبارك الله دعاء وفرحات به السيدة كبيرة، قالت لي راه كمدني يا بنتي سخون. المهم حنا كنخدموا وكنربحوا الفلوس وكنربحوا الدعاء من عند الناس، الحمد لله. هذاك الشيء اللي كنبغيو وداك الشيء اللي كنقلبوا عليه يا ربي. والبنات هادشي اللي كاين، هادشي اللي شاركت معكم اليوم. كنتمنى هذا الفيديو ديالي يكون فيه فائدة لكم. انا البنات ما كنبغيش التفاهة وما كنبغيش انا نكون كنقدم شي حاجة تافهة. كنتمنى انكم تقولوا لي في التعاليق واش كنفيدكم البنات ولا لا. اللي باغا تعرف شي حاجة مرحبا، اللي باغا تعلم شي حاجة، اللي عندها تساؤل على شي موديل مرحبا. المهم البنات انا بغيت نكون غير كنقدم الفائدة للبنات وكنعطي نصائح، سواء اللي خياطة ولا اللي ما عندها حتى علاقة مع الخياطة، كنبغي نقدم لها نصائح ونكون مفيدة لكم وكنقدم شي رسالة مزيانه البنات. هادشي اللي بغيت. ما كنسخاش بكم في الحقيقة. في الاول ديال القناة ملي كنت يلاه كنحط الفيديوهات الاولين كنت كنبقى نقول ما شنو غنقول، كيمشيو لي الافكار، ولكن دابا تبارك الله بحال عندي خواتاتي وصحاباتي كنتعاود معاهم، الافكار كتجيني بحال الشتا، ما كرهش الفيديو يبقى فيه جوج سوايع وانا كنهضر. ما كنسخاش بكم وكان يعني كنستمتع بالهضره معاكم وكنقدم لكم يعني هذاك الشيء من قلبي، بحال كنصح خواتاتي ولا بناتي ولا هذاك الشيء اللي مريت منه واللي كنت كنتمنى شي واحد يعطيني تجربه ونصيحة ما كنتش كنلقاها، دابا انا كنقدمها لكم البنات. نتمنى نكون كنفيدكم وبسلامه عليكم. خليوا لي تعاليقكم ولايكات ديالكم. بسلامه، خليتكم في امان الله وحفظه.